السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فكرة تاع مشروع مربح، عبارة عن مادلين وكيك بنفس الخليط. بسم الله على بركة الله. راح نحتاجوا فيه حبتين بيض، زوج حبات بيض يكونوا في درجة حرارة غرفة المطبخ. مقادير سهلة وبسيطة. عندنا أيضا كأس ماء، كأس سكر، وكأس زيت. هالكؤوس يرفدوا 220 مليلتر. عندنا زوج باكيات خميرة الحلويات، دو ساشي ليفر شيميك. عندنا ملعقة صغيرة عطر الليمون أو عطر الفانيلا اختياري، رشة الملح. وهنا راح نحتاجو زوج كيسان ونص فرينة. بسم الله على بركة الله. راح نوضعو البيض تاعنا في إناء، نضيفو عليه السكر ونخلطوه بالباتور مليح مليح. هنا لا ما عندكش باتور نجمي تستعملي فوي فقط. المهم الخليط لازم يتجانس ويولي يصبح اللون تاعه ابيض تقريبا. كما قلت لكم هذه خلطات نجمو تخدموا بها دي مادلين وفي نفس الوقت تخدموا بها كيك. عبارة عن فكرة وإن شاء الله يا ربي تنال إعجابكم. نجموا تخدموها كمشروع للبيع، تبيعوه للمحلات المخبزات وتربحوا فيه بإذن الله. المقادير بسيطة كما راكم تشوفوا، سهلة والطريقة سهلة أيضا. كما راكم تشوفوا بعد ما خلطت بالباتور البيض والسكر لازم نخلطهم مليح مليح حتى نحصلوا على هذا اللون وهذا القوام. انا هنا نسيت رشة الملح، راح نضيفها الان، لكن من الافضل ضيفوها مع البيض قبل ما تزيدوا السكر. خلطتها مع المكونات والان راح نضيف الزيت. هنا الزيت راح نضيفوه تدريجيا، يعني بشوية بشوية. كما راكم تشوفوا الوصفة سهلة سريعة التحضير وفي نفس الوقت تجي بنينة، تجي رائعة، تجي خفيفة، ونجموا تطبقوها كمشروع للبيع. كما راكم تشوفوا بعد ما نضيف الزيت راح نضيف الآن ملعقة صغيرة عطر الليمون. هنا نجموا تبدلوا عطر الليمون بقشر الليمون احسن وراح يعطي مذاق احسن ايضا. انا ما كاش متوفر عندي قشر تاع الليمون لهذا ضفت فقط عطر الليمون، لكن اللي عنده القشر تاع الليمون يستحسن ويفضل انه يستعمله احسن من عطر الليمون. واللي ما عندهش ينجم يستخدم عطر الفانيلا، كذلك يجي مذاق الفانيلا رائع في الذوق تاع لي مادلين وتاع الكيك. او سكر فاني يعني سكر فانيلا اختياري. المهم عطر يعطي مذاق للمادلين تاعنا والكيك باش يقلع عنا هذاك المذاق تاع البيض. انا راح نخلطوا هذيك الملعقه صغيره مع الخليط ونضيفوا الان الماء. هنا السر تاع الوصفه تاع المادلين تاع المحلات هو الماء. هما يضيفوا كأس تاع الماء في الوصفه بدون ما يستعملوا لا دهان لا زبدة لا مارغرين. راح نضيف الآن كأس الماء كما راكم تشوفوا، وراح نخلطه أيضا مع الخليط حتى يتجانس. ومن بعد راح نضيف الفرينة. هنا الفرينة راح تدخل لكم ما بين زوج كيسان إلى زوج كيسان ونص، يعني كأسين إلى كأسين ونصف. كما قلت لكم هاد الكيسان اللي استعملتهم يرفدوا 220 مليلتر. وانا ما ملأتهمش حتى للفوق، يعني تقريبا ملأت 200 مليلتر. نتوما استخدموا اي كأس عندكم، المهم عبروا به نفس مقدار الزيت، نفس مقدار السكر، ونفس مقدار الماء والفرينة. كما كنتم تشوفوا الان راني نعمر في الكأس الاول من الفرينة، ما ملأتهش، يعني عمرته نفس المقدار اللي كنت معمره به الزيت والسكر والماء. راح نغربله كما كنتم تشوفوا معايا.
الان راح نضيف الكأس الثاني وراح نغربله كذلك. كما قلت لكم الفرينة راح تدخل لكم ما بين كأسين الى كأسين ونصف. راح نوريكم الخليط اللي لازم تحصلوا عليه، لانه كاين الفرينة اللي تشرب اكثر وكاين اللي تشرب اقل. المهم نتوما عينكم ميزانكم، وراح نوري لكم النتيجه اللي لازم تحصلوا عليها باش هكا تعرفوا لا تدخل لكم 2 كيسان ولا 2 كيسان ونص. المهم الخليط تاعكم ما لازمش يكون ثقيل بزاف، يعني راح يكون عاد سائل. الان راح نضيف 2 باكي ولا 2 ساشي ليفور شيميك، راح نغربلهم كذلك. ضروري نغربلو الخميره، خصوصا الخميره الكيميائيه، باش ما يبقاولناش هذوك الكريات. وراح نخلطوا هذوك 2 كيسان باش نشوفوا لا نزيدوا، يعني لا نزيدوا الفرينه ولا لا. كما راكم تشوفوا راح نخلط الفرينه والخميره مع الخليط بالفوي ماشي بالباتور. انا الباتور هنا ما استعملتهش، راح نخلط الفرينه والخميره فقط بالفوي، ما نستعملش الباتور يعني الخلاط الكهربائي، باش الخميره تاعي تقعد مليحه، يعني راح تتفاعل احسن. الان الخليط تاعي راح عاد خفيف بزاف، يعني سائل بزاف. راح نضيف نصف الكأس، راح نزيد نصف كأس فرينه كما راكم تشوفوا. نتوما لكن الخليط تاعكم يعني اصبح خليط ثقيل شويه ما تزيدوش، ولا كان عندكم سائل ضيفوا هذاك نصف الكأس تاع الفرينه. كما راكم تشوفوا معايا راح نخلط النصف الاخير تاع الفرينه حتى نتحصلوا على هذا القوام اللي راح نوريه لكم. هذا هو القوام اللي لازم تحصلوا عليه، يعني ما يكونش سائل الخليط تاعنا بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش ثقيل بزاف، باش المادلين تاعنا يجونا خفاف والكيك كذلك. هنا مسبقا كنت شعلت الفرن 5 دقائق قبل ما ندخل لي مادلين تاعي طيبوا. كنت سخنته من التحت، يعني شعلت عليه من التحت فقط على درجة حرارة 160 درجة. كما راكم تشوفوا هنا المول تاع لي مادلين تاعي كنت دهنته بشويه زيت، رشيته بشويه فرينه و درت فيه لي كيسات. هنا استخدمت دي كيسات سامبل، يعني ماشي ضروري تاع لي مادلين، كانوا عندي هاد لي كيسات متوفرين في البيت استعملتهم. وهنا الخليط اللي راح يتبقى لي راح نخدم به الكيك كما راكم تشوفوا. الان راح نحط الخليط في لي كيسات تاع لي مادلين على هذا الشكل. هاد الكمية او هاد المقدار تاع المكونات يقطعوا لكم كمية لا بأس بها. انا هنا عملوا لي 12 حبة مادلين والكيك، يعني اذا ضاعفتوا المقادير وخدمتوا بروح حبات بيض وضاعفتوا مقادير تاع السكر الزيت الحليب والفرينه راح تقطع لكم كتر، يعني حتعطيكم كميه لاباس بها وتنجموا تنفذوها ولا تطبقوها كمشروع من المنزل مربح تبيعوه للمخبزات، وان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم الفكره. هنا ضفت شويه تاع الكاوكاو اللي كنت رحيته مسبقا وحمصته. لا ما كنتوش محبسينه معليش، لانه راح يدخل للفرن يعني راح يتحمص مره تانية. هنا اختياري اللي ما يحبش الفول السوداني اي الكاوكاو ما يستخدمهش، يستغني عليه. ولا كنتوا حابين ديرهم على شكل كوب كيك خلوهم بدون فول سوداني، يعني بلا ما تزيدوا فوقهم الكاوكاو. كما راكم تشوفوا يجوا رائعين منظرا شكلا ومذاقا. راح نوضعهم في الفرن يطيبوا من تحت، كي يطيبوا من تحت نشعل عليهم من الفوق. هنا راح نوضع الخليط المتبقي في المول تاع الكيك كما راكم تشوفوا على هذا الشكل من الفوق باش يجينا فارغ. لازم كي نخوو الخليط نخووه كما راكم تشوفوا بهذا الشكل باش الكيك تاعنا يجينا خفيف. وراح نضربوه كما راكم تشوفوا نخبطوه شويه باش هذوك الغازات يعني فقاعات يخرجوا. هنا بعد ما طابوا لي
لي مادلين تاوعي جاو ظراف، جاو صغيورين هكا. نتوما على حسب ما تبغوا، يعني الا بغيتوهم يكونوا كبار على هاك راح تزيدوا تعمروا لي مول تاعكم اكثر. هنا دهنتهم بشويه معجون مشماش، يعني كونفيتور دافريكو، باش يعطونا هذيك اللمعه، ويعطينا مذاق بنين ايضا، خصوصا مع الفول السوداني يعني مع الكاوكاو راح يعطينا مذاق بنين. وهنا اختياري التزيين، يعني تنجموا تزينوها باي حاجه تبغوها، سواء سكر غلاس نجموا تغربلوا عليها من الفوق، ولا تنجموا ايضا تزينوها بالشوكولا، ولا اي حاجه تنجموا تزينوها بها كما تحبوا. اختياري التزيين ولكم الابداع. وتنجموا ايضا كما قلت لكم طبقوها كمشروع للبيع، خصوصا الماكيتات في البيت، منها تدخلوا مصروفكم، ومنها ايضا تخدموا على رواحكم. كما كنتم تشوفوا الكيك تاعنا جاي شهي ما شاء الله، المادلين تاعنا جاو رائعين. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم هاد الوصفه وتجربوها، وباذن الله تنجحوا فيها وتربحوا ايضا فيها باذن الله الى درتوها كمشروع. نتمنى ان شاء الله نتلاقاكم على خير الوصفه القادمه باذن الله. ومع السلامه حبيباتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه الى الوصفه القادمه.